بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا ومولانا وختم المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. بصوا يا جماعة، دي الزبدة الأصلية اللي من بلدها وما فيهاش أي غش. شوفوا بتلمع ازاي، وفي نفس الوقت أنا كنت جايباها وشايلها في الفريزر. لونها أخضر ازاي، بسم الله ما شاء الله، الله أكبر. دول 20 كيلو كنت جايباهم، يعني احنا يعتبر احنا في الشتا خلاص. طوبة داخلة اهي، في طوبة داخلة علينا اهي. انا جبتها وحطيتها في الفريزر، بس طبعا انا بجربها حتى. بصي بقى لما باجي اقطعها مفيهاش حشو، ما فيهاش لا لبن ولا دهن ولا اي حاجه. بصي عامله ازاي، بسم الله ما شاء الله. بس هي عشان مجمده خالص دلوقتي. هديكم معلومه صغيره الاول، اقول لكم ايه انا ما قلتلكمش. عاملين ايه يا اجمل متابعين واجمل مشاهدين؟ ربنا يبارك لنا فيكم، وكل سنه وانتم طيبين، وربنا يجعلها مواسم بالخير واليمن والبركات عليكم. ده 20 كيلو زبده ان شاء الله هنسيحها. وحرام على اليوتيوبر اللي هم بيطلعوا بال20 وال30 كيلو بيجيلهم مجانا ويقولوا زبدة الدهب وزبدة الشرقية والناس دي كلها، حرام عليهم. لاني انا بعت جبت كيلو وكيلو وكيلو وجربت. يمكن ال10 كيلو يا جماعة مفهومش كيلو واحد زبدة بلدي. ال10 كيلو مفهوش كيلو واحد زبدة بلدي. طبعا انا متربية على الزبدة البلدي، من امي مربيانا عليها، والحمد لله متربيين عليها من يوم ما اتولدت، واحنا متربيين على الزبده البلدي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. وانا هقول لكم ايه، بسم الله ما شاء الله. الزبده اللي هي مش كويسه تبص تلاقيها ايه، بتدوب في ايدك كده بسرعه، بتسيح في ايدك بسرعه. لا الزبده امسكي حته وعجنيها في ايدك كده واوتوماتيك تتقطم في ايدك كده زي بسلانك، يعني سلاسة. زي ما انتوا شايفين. الله اكبر الله اكبر اهو. بس عامله ازاي الزبده، الله اكبر، بسم الله ما شاء الله. وبرضك في التسييح شفت ناس كتير بتسيح، ما عجبونيش تسييحها، بيحرقوا السمنه. والزبده اللي بتفور يا جماعه دي من غير وش ومن غير لا حوالين داير وبعدين تفرق، دي مش سمنه خالص، مغشوشه. اللي تغلي قدامكم كده دي مش سمنه. السمنه بتفضل تغلي، تدي لبن فوق الوش كتير وبعد كده تفرق لوحدها كده، فرق كده كده كده. تبقى الفرق ده شايف منه السمنه لونها ايه، والحروف دي بتبقى باينه تقشطيها. الزبده اللي ابوها. قولوا لهم يا مو على المعلومة. كوباية المية السخنة. بصوا يا حبايبات، نص كوباية مية سخنة، حطوا فيها حتة الزبدة من دي، قطعوا حتة زبدة كده صغيرة وحطوها فوق الوش. طبعا هتسيح. لو المية اللي تحت عكرت لونها عطب بياض كده شوية وانتوا بتقلبوها، دي سمنة على ابوها، زبدة على ابوها. لو ما عطتش لون، طفت السمنة فوق الوش ومن تحت المية بلونها، دي مغشوشة 100%. احسن معلومة عطيتها لكم. طبعا الزبدة دي لو كانت طرية كنت وريتها لكم. شايفة في حتة طرية كله ناشف عشان لسه مطلعينها من الديفريز. تمسكها تقطميها قطمة تتقطم في ايدك، انما اللي بتقطعي كده وتلاقيها بتفرول دي ما تاخدهاش. بصي مجمدة، وبصي بعمل ازاي. بصي مجمدة وما بتتفرولش، يعني مجمدة. بصي بتقطعي بايدك بتتقطع اهي، انما اللي تفرول في ايدك دي بلاش منها، ما تبقاش اصلي. لا وانتوا زي ما انتوا شايفين الله اكبر، بياض بخضار ازاي. وعندنا سمنه جوه مسيحينها وحاطينها في الحله غير دي. مش قادره اقول لكم على جمالها، مرمله وتقولوا خضره خضره برسيم. فكل سنه وانتوا طيبين. بصوا يا حبايبي، احنا قسمناها على 2 على حلتين. الحلل بتاعتي دي كبيره قوي بس التصوير مش مبينه. قسمناها على 2. بس الزبده عامله ازاي، الله اكبر. بصوا بس الزبده عامله ازاي، قسمتها على 2 عشان بصوا السمنه الله اكبر
بصوا شكلها عامله ازاي. كل الريم ده، بصوا الخضار، بصوا السمنه. طبعا الموبايل ظالم لونها. بصوا شكلها، بصوا الخضار، بصوا. كل الريمه دي كلها هتنزل القعر وهتبقى المرتة. طبعا مرتة اصليه، مش زبده مغشوشه، يعني مش هتبقى طعمها زي البلاستيك كده، لا، طعمها كده سايحه وزي الزبده. كل ده هينزل القعر، وحبه بحبه هوريكم شكلها. بصوا الصلاه على النبي جميله ازاي، بصوا جميله ازاي، الله اكبر. بصوا يا حبايبي السمنه، بصوا وصلت لايه. اللي فوق ده كل ده هتبقى مرتة، وكل دي هتسقط لتحت. بصوا الشكل، بصوا بالله عليكم ايه رأيكم. السمنة كده تستوي براحتها، مش زي السمنة اللي تفضل تغلي كده مع نفسها وتهري، وفي الاخر المرتة من تحت تتحرق وتتلسوع، والسمنة يبقى فيها طعم شياط. لا، السمنة الصح او الزبدة الصح وانت بتسيحيها، اول ما تبدأ الزبدة تسيح كلها توطي عليها على طول، لان هي كده كده بتفور، هتفضل تفور تفور وتطلع لفوق. لا، انت توطي عليها ومع نفسها تسيح مع نفسها. كل دي انا مستنيه بس اللون بتاعها يبقى بش شويه او اغمق سنه بسيطه، وهطفي عليها. السمنه اهي، بصوا زي الزيت، بصوا شكلها زي الزيت، خلاص عملت زي الزيت. انما هنعمل بقى زبده ونفضل بقى نهري فيها والنار تبقى عاليه عليها، ولا ليها اي 30 لازمه. دي الزبده الاصليه اللي مش مغشوشه. بص يا حبايبي، السمنة اهي بعد ما عملتها بسم الله ما شاء الله خضرة ازاي، الله اكبر الله اكبر. بس مش زي اللي بيحرقوها اهو. بس السمنة عاملة ازاي، لونها اخضر ازاي ورايقة ازاي، الله اكبر عليها، الله اكبر الله اكبر. بصوا بقى هنا طبعا بعد ما فرقت حوالينا من فوق بيبقى ايه اللي هو المرتجي اللي فوق الوش. دي السمنة البلدي، مش السمنة اللي بتغلي زي المية ويجيبوها ويقول لك بصوا والمرتة محروقة وده محروق. والناس اللي بتعبي السمنة بمرتتها وتبيعها وتقول طب ازاي يعني بمرتتها، عايزة افهمها. واحدة هتعمل حلويات تعملها بمرتتها، واحدة هتعمل غريبة تعملها بمرتتها، ولا هم بيستسهلوا وخلاص. ادي السمنة البلدي اللي على ابوها، ولازم تاخد حقها على البوتاجاز وما بتغليش، بتفرق. يبقى المرتة جت حوالين داير بتسقط تحت وبتفرق زي اديكوا شايفينها، بسم الله ما شاء الله، الله اكبر. وهصفيها دلوقتي، شايفينها عامله ازاي، الله اكبر. شايفين الخضار بتاعها، دي الزبده اللي على ابوها اللي مش مغشوشه. شايفين بقى السمنه نازله ازاي، الله اكبر، زي عين الديك. بص بنصفي المرتة ازاي، بص المرتة في القعر ازاي، مش زي اللي بيعملوها زي الكاوتش ومحروقه. بص الله اكبر. بص انا كمان بصفيها ازاي، مخليش اي حاجه تنزل. الله اكبر عليها زي ما انتوا شايفين اهي. شوف بقى المرتة بتبقى عامله ازاي، ادي المرتة الاصليه اهي، ادي المرتة الاصليه اهي، طعمها جميل جدا وما طلعتش مرتة. بص قد ايه، زي المرتة اللي بيطلعوها زي كاوتش. بصوا المرتة بسم الله ما شاء الله، بصوا بص المرتة بص ناعمة ازاي، بصوا مخرزة وناعمة ازاي، مش زي اللي بيعملوها بتمط زي الاستيك. دي المرتة اللي على ابوها،
بص عاملة ازاي زي خلايا النحل. جميلة جميلة جميلة، وما رميتش مرطة كتير أوي زي اللي بيعملوا. بص بسم الله ما شاء الله، والقعر كله الله أكبر. خليهم يتعلموا اللي ما بيعرفوش يسيحوا السمنة. مش هقدر أقول لكم على جمال المرطة طعمها ايه. حبيبي رجعت لكم تاني. بص السمنة خضرا ازاي ومرملة ازاي، الله أكبر. دي السمنة البلدي اللي على حق، شايفين؟ وانا مصفيه المرطه، ما بخليش ريحه مرطه تنزل مع السمنه ابدا خالص. بص بسم الله ما شاء الله. بص السمنه الله اكبر اهو. دي السمنه البلدي الاصلي بقى، مش اللي بيجيبوها، لان ده بيجيني من الفلاحين، واحده بتجيبها لي من الفلاحين مخصوص اهو. وطبعا وريتكم طريقه التسييح وطريقه الحاجه. يا رب كل اللي احنا بنعمله لكم يعجبكم، وربنا يجعلكم بألف خير وتعملوا، وربنا يصلح ما بين ايديكم ان شاء الله. كل سنة وانتم طيبين، ويجعلها مواسم سعيدة عليكم وعلى أهل بيتكم. بس السمنة خضرا ازاي، بس السمنة خضرا ازاي وجميلة. كل سنة وانتم طيبين، واشوفكم بألف خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا أجمل متابعين.